السلام عليكم متابعين صفحة محمد وان أو الكهربائي بومرداس. اليوم خوتي جينا نهضروا على أحد أفضل المدارس التعليمية في الجزائر، وهي خاصة بمحمد طباطوش للطاقة. ها معروف كما تشوفوا في التصاور، هذا الدكتور محمد طباطوش، روعة، أفضل للناس اللي شفتهم في حياتي، متواضع، أخلاقي، إنسان طيب، إنسان ما شاء الله. وهذا كما تشوفوا الإخوة كانوا معنا في الدورة، وكاين الإخوة كانوا في مدرسين تبعهم. إخوتي ننصحكم قاعد تروحوا تتعلموا عند الأخ محمد طباطوش، يعني تعلموا. هذه الدورة دعمتها شان، وما تشوفوا الأخ تاع تكون جديد فيديو تعطيك أكثر، تجيب أكثر، تتعلم فيها أكثر. وكما رانا نشوفوا في فيديو تاع محمد طباطوش، راح يمد كمية تاع معلومات هايلة. حتى بتشوفوا غير فيديو فيسبوك تتعلم من عنده، وما لا خص لا كنت في نقلب، راح تدي كمية مليحة. وإن شاء الله راهم دايرين واحد المشروع تاع خضرة عفوا، خضرة بإذن الله. الأخ محمد طباطوش مع الجروب تاعو راح يكونوا قدوة في الجزائر من جهة الكهربائيين. وننصحكم أخواتي تابعوه وروحوا ديروا لي فورماسيون عنده. للتذكرة اللي ما يعرفش الأخ محمد طباطوش، هذا هو اللي طلع معي في الصورة. تفضل يا أستاذ، تفضل. طيب. يبارك فيك، يبارك فيك. صوت مليح. انت يا باين، هاك روح، هاك روح. C'est la première. Comme un voie professionnel. الله يبارك. Un voie de double sens. نسلع نيكولا، الله يبارك. وش هو مش تاعك جايسيك الله غالب ما أخرى الناس. هذه الأرمال انت خدمتها، رحت انصح فيها، روح. وين راهي الصورة؟ وين راهي؟ هذه تاعك؟ لا. راحوا ليها. 31 31 والو. ريقنا. ليها الله يبارك. كان والو نفس والله. محمد الله تفضحني. أنا كهربائي صعب من ولاية القرط، كهربائي محترف. أنا ليكيب ولا هنا الجروب مدرسين والطلاب، منهم الشيخ عبد الله حفظه الله ورعاه، محمد الكهربائي بومرداس، محمد وان. تهلاو خوتي.